خليطة. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ غادي نقدم معكم اليوم هاد الحلوة بريستيج، كتجي غزاله ومزيونه وفي نفس الوقت لذيذة وما فيهاش المكونات بزاف، غير كاوكاو وبسكوي وعسيله والشكلاط، ماشي بزاف. كنتمنى من الله يعجبكم الفيديو. عندي هنايا الكاوكاو، الكمية اللي بغيت، القياس اللي بغيتو نتوما والكميه اللي بغيتو، شحال ما بغيتو القياس. صافي كنشدو من بعد ما عندي محمر كنطحنو في ال hachoir. سمحوا لي على التصوير ديال ما رديتش البال في الاول، حيت كتكون الاضاءة قليله في التليفون، داكشي علاش ما كردتش البال. صافي من بعد ما كنطحن كاوكاو بحال هكا، عاوتاني كنطحن حتى ماريا. هذا بسكوي سميتو ماريا عندنا هنايا. نتوما اي بسكوي كما كان عندكم كترتاحوا فيه غديروه. مولفه كنغطيها كاملة بالشوكولاط، هاد المرة درتها غير هكايا، درت نص كيتسمى طريف ديال الشوكولاط من الفوق ومن تحت الخليط. عرفتي كتجي غزاله ومزيونه ولذيذه في نفس الوقت. غير انا بليلة العيد ما كنتش عواله نديرها، لا هي ولا واحد الحلوة اخرى، ما درت لا شي الكويغطات من التحت. نتوما غتزينوها باي كويغطات مزوقين اولا simple بيض هكا ولا قهيوي، كيجيو من النظر ديالهم غزالين ومزيونين وكيجيو متولين. صافي من بعد ما طحنت دابا الكاوكاو والبسكوي كنخلطهم بحال هكا مع بعضياتهم، كنزيدهم هكا العسل. تقريبا هنا درت شي 3 المعالق ديال العسل. صافي كنخلطو مزيان حتى كي بغيتو ديروا العسل، بغيتو ديروا الزبدة اولا الماء الورد، المزهر كديروه، ولكن انايا درت العسل من الاحسن. صافي كنخلطو هكا الكل مزيان. صافي حتى شفتها بقات كتجمع لي باش غادي نفرق هكا قياسات. زدت واحد نص المعلقة ديال العسل. صافي هذا ال moule اللي غادي ندير فيه كيجي مزيون هكا وستيتو مقدود. كندير هادو بالشوكولاط ابيض من بعد ما ذوبته، باقي عندي سخون. كنديرو هو الاول في ديك الوريضات. كنت هنا غادي غندير جوج الالوان، كنت غادي ندير هادوك الوريضات بالابيض وندير في الجناب ديالهم بالكحل، كيجيوني مزيونين. صافي قلت علاش ما نكملش كلشي ابيض هادو، والستة الاخرين نديرهم بالشوكولاط كحل، يجيو يكون وحدين بوحديتهم. حتى الشوكولاط الابيض نتوما عارفين فيه المذاق مزيون، والمذاق كيعجبني انا لذيذ ديال الحليب ديال النيسلي، كتجي فيه ديك النكهة مزيونه باينة. ماشي بحال الشوكولاط الكحل كتكون مذاقو عادي بحال. صافي هذا درت له الشوكولاط الكحل. كان كيعجبكم الكمية ديال الشوكولاط اكثر من هكا غديروها، كان كيعجبكم غير هاد على حساب. انا شحال كيعجبنا ديال الشوكولاط ماشي بزاف، كيكون غير واحد المرسو هكايا رقيق وصافي. صافي كنشد هذيك الخليط اللي عندي بين بسكوي والكاوكاو، كنديرو كويرات على حسب القياس ديال هاد ال moule. صافي كنحطو هكايا الفوق، من حيت الشوكولاط باقي شي شوية، باقي ما مشبرش في راسو بزاف، شي شوية كنخليها كيتماسكا شي شوية، وكنحط عليه غير شوية، ما كنبركش عليها، غير كنقاد الحشوه وصافي، غير باش كتشد ليه. واللي لقيتها كبيرة شوية كنقص منها. صافي كنمشي مع هاد الكمية هكا كاملة. المذاق ديالها البنات كتجي غزاله وكتجي واعرة واعرة مزيونه، بحال كتحطيها للضياف اولا كتكون عندك شي مناسبة هكا ديال عيد الميلاد اولا هذا مزيونه. تقدري ديريها بحال هكا وتغطيها من الفوق بالشوكولاط، اولا ديريها كاملة تخلطيها بالشوكولاط وديريها وسط منها، كيما درتيها راه مزيانه. صافي هما من بعد ما درتهمش كاع في الثلاجة، خليتهم غير هكا حيت عندي كاينه البرودة شي شوية. صافي دغيا شدوا في راسهم وخرجتهم باش غادي نعاود عاوتاني قياسات اخرى. كنخرجهم غير بشوية باش ما يتكسر ليش الشوكولاط. هادو الزواقات اللي درت بجوج بيهم. صافي كنمشي معاها بالكمية هكا بشوية بشوية، كنحيدهم بالوحيده بالوحيده غير بالمعل باش كنقلعها من بلاصتها. صافي من بعد ما حطيتهم في الطبق راه ما كيشبروش الوقت بزاف. الا كنتي موجده كان عندي انا كاوكاو محمر، صافي ما كيشبروش الوقت بزاف دغيا كدوزيهم. انا زربت عليهم مع كان في الليل، الليلة د العيد، وما كنتش دايراهم، هذاك الشيء علاش زربت عليهم دغيا. بيت فايقه معاهم، حيدتهم دغيا، حيدت هادي وحيدت واحد الشكيل اخر. ما كيشبروش الوقت وفي نفس الوقت مزيونين ولذيذين كيجيو. ها الزويقات الاخرين درتهم العكس ديالهم، اللي بالابيض درتهم بالكحل واللي بالكحل درتهم بالابيض، باش بدلت النوعية ديال الزويقه. نتوما كنتو تعرفوا الوليدات كيعجبهم. وهاد الزويقه هذا اللي بغيتو تعمروها بشوكولاط من الوسط منها بالابيض او الكراميل او لا شي حاجة، ماشي مشكل. يجيو عاطين حتى المنظر مزيون. انا داكشي اللي عندي قضيت به. كنتمنى من الله يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم ما تنساوش ديروا لي like وتخليو لي commentaire، اولا دخلتوا اول مرة لقناتي اشتركوا فيها باش يوصلكم كل جديد. وشكرا لكم. انا كنشارك معكم غير داكشي اللي كندير في الدار ديالي، ماشي شي حاجة واو، ولكن غير داكشي اللي كنديرو انا واللي كنرتاح فيه كنشاركو معكم. كنتمنى من الله يعجبكم وشكرا لكم بزاف.